Donc, السلام عليكم ورحمة الله. Donc, غنشوفو اليوم لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس 1. Donc, نقراو لي نونسي. قالك لو كورون I a une valeur efficace I 8 ampères. Donc هذا هو الكورون I اللي عندك. لا valeur efficace ديالو هي 8 ampères. Il est en avance 30 degrés par rapport à la tension. المعلومة الثانية نسطرو ليها. Le courant I1, le courant qui parcourt l'impédance Z1, a une valeur efficace I1 5 ampères et il est en retard de 45 degrés par rapport à la tension I. هادو هما المعلومات اللي غادي نسطرو عليهم. Première question. La relation entre le courant I1, I2 et le courant I. Donc, la relation avec le courant I entrant, le courant I1 sortant, le courant I2 sortant par rapport à le nœud, à l'عقدة هذه. Donc, la relation اللي غتكون بيناتهم en notation vectorielle, donc I تساوي I1 زائد I2. ما عندكش الحق تكتب I كتساوي I1 زائد I2 هادو، بحيث أن I1 و I2 دي فالور إفيكاس. ما عندكش الحق تكتب هاد لا غولاسيون ولا كنتي معتبر I1 و I2 يعتبروا لا فالور إفيكاس. يعني المعنى أن لا فالور إفيكاس ديال الطونسيون ديال الكورون اللي داخل راه ما كتساويش المجموع ديال لي فالور إفيكاس I1 I2، معليش حق تكتبها. أما أو نوتاسيون فيكتوريال ممكن تكتب I لا كورون I كيساوي I1 زائد I2. هي لا غولاسيون هما اللي كيقلبوا عليها. أما هاد لا غولاسيون ما تكتبهاش، حيت إلا كان I1 I2 يعني لي فالور إفيكاس دو كورون ما عنديش الحق تكتبها. هادي راه ما صحيحاش. اتونسيون هذا اللي ما تكتبهاش. يعني لو تلقى هنايا لا فالور افيكاس مثلا تقول مع راسك بان لا فالور افيكاس هي 8 امبير و لا فالور افيكاس ديال الكورون اي 1 هي 5 امبير، دونك لا فالور افيكاس ديال اي 2 هي 8 ناقص 5. ما عندكش الحق. القضيه ما صحيحاش. هذه القضيه صحيحه لكن عندك لو كورون لي كورون كونتيني، يعني خدام في الريجيم كونتيني. عندك لو كورون عندك هنا كونتيني، اما هنا عندك لو كورون سينوسويدال. دونك هاد لا غولاسيون راها ما صحيحاش. اللي صحيحه هي اون نوتاسيون فيكتوريال لو فيكتور اي ايكال لو فيكتور اي 1 بلس لو فيكتور اي 2. هادي عندي حق نكتبها. دونك دوزنا هاد الجزء. غندوزو الجزء الثاني. ديتيرميني لي فيكتور دو فرينيل دو ريبريزونطون اي 1. دونك عندنا هاد لا غولاسيون. عندك دونك اي 1 تساوي هي اي موان I2 تساوي ليا I موان I1. حنا كنعرفو المعلومات على لو كورون I. الموديل ديالو يعني ديال الفيكتور كيساوي 5 امبير، والديفازاج ديالو يعني لونغ اللي كاينه بين الطونسيون والكورون كتساوي بالنسبه ل I1 كتساوي 30 دوغري. بالنسبة للكورون I2 الموديل ديال الفيكتور كيساوي دونك هذا مازال ملقيناش. دونك باردون هنايا طلب منك الكورون I دونك الموديل ديال I هي 8 امبير. l'angle entre la tension et le courant I تساوي هي باردون 45 دوغري، هنايا 30 دوغري، هنايا 45 دوغري.
دونك دوزنا هاد البارتي عاوتاني التانية. دابا غندوزو السؤال الثاني. بلاسي لي فيكتور دو فرينيل ريبريزونطون اي 1. غنستعملو السلم 1 امبير كوريسبوند 1 سنتيمتر. سي ان دياغرام دو فيكتوريال اي اون ديدوير اي 2 في 2. دونك غادي نحطو لي فيكتور دو فرينيل ريبريزونطون اي 1 باستعمال السلم 1 امبير 1 سنتيمتر على واحد دياغرام فيكتوريال. ومن غنحطو هادو غنستنتجو يعني لا فالور افيكاس اي 2 ديفازاج في 2. دونك كي غندير هاد القضيه هادي هنا لاحظتي معايا يعني عندك كورون اي داخل وعندك دونك هنايا الكورون اي 2 الكورون اي 1 عندك لا طونسيون اي. هنا في هاد الحالة هادي عندنا يعني زد ان و زد دو اون باراليل. دونك غناخدو كوم ريفيرونس طونسيون هو المرجع ديالنا. هنا غنرسمو طونسيون ديالنا اي الفيكتور اي هذا هو الريفيرونس ديالنا. المعلومات اللي عندنا الموديل ديال الفيكتور اي 1 اللي ريبريزونط لو كورون اي 1 كتساوي 5 امبير. هو قالك اسيدي عندك 1 امبير كوريسبونس 1 سنتيمتر يعني. وعندك هذا هو السلم اللي غنخدمو به. المعلومات اللي عندنا بان لو كورون اي هو 5 امبير والزاويه اللي كاينه بين اي لا طونسيون اي لو كورون اي هي 45 دوغري. يعني انا غنجي اول حاجه بعدا كي نحط نصف الدائره ديالي وغنقلب على الزاويه 45 دوغري. وهنا لا رجعتو للمعطيات اللي كيقول لك بان لو كورون اي 1 ان فالور افيكاس 5 امبير. دونك هي غنخدمو بها يعني. وقال لك الي اون روتار دو 45 دوغري بارابور لا طونسيون اي. دونك ها لا طونسيون اي ولا قال لك يعني قال لك اون روتار يعني الفيكتور غتكون لتحت. تاخد هنا 45. عندنا سيدي الكورون اي 1 الموديل ديالو 5 امبير. دونك 5 امبير خصك 5 سنتيمتر. غنجي هنا تقريبا هي هاديك. دونك ها هو الكورون اي 1 رسمتو. ها الفيكتور اي 1 45 دوغري واضح. انا عبرت هنا بالمسطره طلع 5 سنتيمتر لان عندك الموديل ديال الفيكتور اي 1 5 امبير. نرجعو عاوتاني المعلومه الثانيه. قال لك اسيدي لا فالور افيكاس ديال الكورون اي هي 8 امبير. وقال لك الي اون افونس دو 30 دوغري بارابور لا طونسيون. يعني 8 امبير يعني خصك ترسم 8 سنتيمتر. قبل ما نرسمو بعدا خصنا بدا كنديرو الزاويه. قال لك اون افونس دونك الكورون غادي يكون الفوق غادي يكون في هاد الجهه هنايا. دونك 30 امبير غتجيك هنا تقريبا غتجيك. وقال لك 8 امبير يعني خصك 8 سنتيمتر على حسب السلم اللي عاطيناه. دونك تاخد هنا النقطه. دونك هنا غيجيك هذا هو الكورون. نحاول نرسمو بالخضر باش يبان لكم الفرق. هذا هو الفيكتور اي. من الزاوية 30 دوغري. المطلوب ديالنا حنا قالك اودي القلية الفالور افيكاس ديال الكورون اي 2 والديفازاج في 2. هادو هما اللي كنقلبو عليهم. كنقلبو على الموديل ديال الفيكتور اي 2 والديفازاج. حنا مازال مرسمناش الفيكتور اي 2. كيفاش غنرسمو الفيكتور اي 2؟ عندنا لاحظتو بالنسبة لانطلاقا من هاد العلاقة. العلاقة كتقولك بأن هادي هي لا غولاسيون بين اي 1 و اي 2 اي. دونك نقدر نقول بأن اي 2 كتساوي اي موان اي 1. اي 2 الفيكتور اي 2 كتساوي اي موان اي 1.
كيفاش حنا غادي نطراسو هادشي؟ اول حاجه بداك خصنا نطراسو الفيكتور موان اي. نتوما كتعرفوا في المات بان يمكن ليا الرسم يعني مثلا عندك واحد الفيكتور في، ممكن نرسم ليها الموان في ديالها اللي غيكون هو المقابل ديالها، يعني غتكون غتشكل يعني الزاويه بين في موان في كتكون كتساوي بي، يعني 180 درجه. يعني ها الفيكتور اي دونك موان اي غتكون هنا، تكون 5 امبير. دونك هذه هي الفيكتور موان اي، هذه هي الفيكتور موان اي. وعندنا حنا اي موان اي ان كتعطينا اي دو، دونك ها الفيكتور موان اي وها الفيكتور اي، دونك فين غادي تكون الفيكتور اي؟ غنديرو دونك غنديرو متوازي الاضلاع باش نلقاو الفيكتور اي دو. كيفاش غادي نلقاو الفيكتور اي دو؟ غادي نرسمو متوازي الاضلاع. دونك هذه هي الفيكتور اي دو اللي كنقلبو عليها. الزاويه اللي كنقلبو عليها في دو هي هذه هي الزاويه في دو. بكل بساطه غنعبرو هاد الدرع ديالنا شحال فيه من سنتيمتر، وغنستعملو السلم وغنعبرو. تلقاو تقريبا ما يقارب يعني شي 8.3 سنتيمتر. 8.3 سنتيمتر ديالنا غتعطينا بان لا فالور افيكاس ديال كورون اي دو غتكون هي 8.3 امبير. دونك حنا لقينا اي دو. بقات لينا دابا نلقاو الزاويه في دو. الزاويه في دو حنا رسمنا داكشي مزيان تقريبا بالتدقيق، يكفي ان غنجي غنستعمل نصف دائره ونعبر وغنمشي غنلقى بان الزاويه ديالي يعني فيها تقريبا 60 دوغري، يعني ان في دو كتساوي 60 دوغري. دونك بهذا غنكونو كملنا التمرين الاول.